يا أهل الدار، صح النوم. أهلين حماتي أم الفوز. سميحة، في عرس بنت خالة بنت سلفي. ما شاء الله، القرابة بدها شجرة عيلة. المهم بدي منك تحضري حالك للعرس. حاضر مرت عمي أم الفوز. المهم بدك تلبسي الفستان الأسود. ليش الأسود يعني؟ بينحف، مو مثل بنتي فوزية تقبرني شو ما لبست بيلبق لها. ايه كملي مرت عمي، عم أسمعك. وسميحة عيوني انتي لا تلبسي الفستان الأصفر. ليش كمان؟ شو عامل الأصفر مرت عمي؟ الأصفر بيفضح لك سميحة، مو مثل فوزية جسمها لبيس والعجعجة بتلبق لها. وكمان الشعر لا تعملي شنيون مرتب بس بيكبر، بتصيري مثل مديرة مدرسة، عملية مفرود هيك أنعم وأحلى، بس طبعا مو مثل بنتي فوزية تقبرني شعرها حتى وهي نايمة مرتب. وانتو يا متابعين إذا نقصت شيء خبروها لسميحة عيوني، وتابعوا الحلقات الجاية لتشوفوا باقي تحضيرات العرس. يا لطيف، شو هالدزة؟ شو؟ وين موبايلي؟ وين الشنطة؟ وين ال extension؟ الفستان جاهز، الكعب جاهز، الشنطة جاهزة، العطر جاهز. وين مفاتيح السيارة؟ معي. طيب ليش مو فاتح السيارة؟ لا لاني ناطرك. إذا أمي عجبتها التسريحة بنعمل عزيمة. وإذا ما عجبتها؟ الله يرحمنا. حبيبتي شو بدك نعمل؟ شعري مفرود ناعم مرتب، هاد طلب أم الفوز شخصيا. تمام حاضر. وينها سميحة؟ اجيت تطمن بس، أحسن ما تخبص بحالها. لا لا لا، الشعر أنعم، نزل لي الخصلة هون، لا تكتروا سبراي، البساطة حلوة. أكيد خالة. وال make up طبيعي، ما بدي إياها تطلع مثل مغنية مهرجانات. يلا سميحة بشوفك بالعرس، رايحة أشوف بنتي فوزية اختارت صالون أكابري وشغله تحفة. وصلت الملكة. Are you ready ساف؟ صباح الجمال على الصبايا. اليوم بدي look خارق حارق متفجر. خارق وحارق يعني ايش؟ بدي كل اهل العرس يحكوا عني اسبوع، اسبوع كامل، وكيف نعمل هيك؟ وطبعا نغطي عمرة اخي سميحة كالعادة. سميحة؟ طيب حاضر. وينها بنتي فوزية الملكة؟ هلا جاية من عند سميحة رقبتها بنفسين. عطيتن التعليمات اللازمة لإطلالتها، مع إني بصراحة مو واثقة، بس عملت اللي علي. لا تقلقي ماما، اليوم بالعرس رح كون أنا النجمة وبس. بدي volume أكتر، extension يا جماعة. بدي رموش واضحة وكعب عالي مميز. شنطايتي المبهرجة، my perfect nails، وفستاني. وهي بنتي فوزية الملكة، الاطلالة خرافية. أنا جاهزة حماتي أم الفوز، ناتو جاهزين. فوزية شو عاملة بحالك؟ وأخيرا وصلنا العرس. الأجواء بتجنن، يلا ننزل فوزية. لا لا لا، خليها بالسيارة. ليش؟ نعم خالة، بدي زفة غير شكل. بس مو هلأ وقت زفة العروس؟ ايه بعرف، بس فوزية بنتي بدها تدخل ومو حلوة تفوت على النشف. okay خالة حاضر. مين هاي؟ هاي العروس. شو هالفستان؟ يا لطيف، حاسة حالي بحفل أوسكار مو عرس. كنت متوقعة ردات الفعل، ال look تعبت عليه كتير. look العروس عادي، الإطلالة عادية. شو بتحكي؟ العروس حلوة. لا ترقصي هلأ، بفكروكي طاير عقلك. لحظة يا جرسون. سميحة قال ناقصها كبة. تكرمي، هلأ بجبلها قرص كبة. شفتي العرس كيف صار؟ كان حلو كتير. طبعا أنا نظمته. سميحة عيوني، بدي منك تجي لعندي نعمل معمول العيد. إيه سميحة، معمولاتك طيبين. حاضر مرت عمي، تابعونا لتشوفوا تحضيرات العيد. يلا يا بنات ندخل السيارة. هذا الفستان صعب شوي. يا لطيف يا لطيف التعب. آخ يا ركبي، آخ يا المفاصل. أنا حاسة رجلي مو إلي. أنا من نص العرس بطلت أحس بحالي، بس الصراحة الطلة كانت تستاهل. أكيد ماما. سميحة عملي لنا شاي. حاضر حماتي أم الفوز. بدنا كل شي منظم. أنا كاتبة ملاحظاتي من أول ما دخلنا الصالة. المحشي بده استوى أكتر، الثوم باليالنجي قوي زيادة، الكنافة بدها قطر، الكاتو شوكولا لو فانيليا كانوا ختموها، العصير برتقال خفيف لو كان مانجا كان أفضل، لو كان بوفيه كان أفخم. في وحدة لابسة فستان مو طبيعي، شو بشع، لونه أخضر مؤذي بصريا. وفي وحدة صارت تبكي وما حدا عرف ليش، ووحدة يا حرام تفركشت ووقعت على ال stage. لا تذكروني، الدي جي الفهمان قطع الدبكة وأنا عم أدبك وحط طرب. بصراحة في شب كان عم يطالع فيني طول العرس. عرفته، أكيد سأل عنك بعد ما رحنا وحكى أمه بالموضوع. لا لا، النظرة كانت طويلة ومعبرة، حتى لما قمت أرقص ضل مركز معي. كل الجمهور كان مركز لما رقصتي انتي وحماتي أم الفوز. أكيد يا بنتي يا فوزية رح تنخطبي بعد إطلالتك الأسطورية. سميحة أعطي هي الكولا لفواز ابنك، ما شربتها بالعرس. حماتي معقول هربتي بيبسي من الصالة؟ خبري متابعينك يشجعوك تعملي معمول العيد. لا تنسوا تتابعوني لتشوفوا تحضيرات معمول العيد.